السلام عليكم مشاهدي قناة صدام العزي. ضمن سلسلة كشف أسرار أشهر الخدع السحرية التي ظهرت على برنامج المواهب الأمريكي والبريطاني جو تالنت، جئت لكم اليوم بالجزء السابع لأكشف لكم أسرار أشهر 5 خدع سحرية غريبة قام بها أشهر سحرة العالم على مسرح برنامج المواهب جو تالنت، وأدهشوا بها العالم لسنوات، ومنها خدعة الصندوق السحري، وخدعة تغيير أوراق المال إلى أوراق أخرى في لحظة واحدة، وخدعة اختراق السيف لجسم الساحر. هذه الخدعة المرعبة التي أفزعت كل من شاهدها. لكن قبل البدء ضع إعجابك بالفيديو لأرى كم عدد الأشخاص المهتمين بكشف هذه الخدع الغريبة. الخدعة الأولى: خدعة الصندوق السحري. هذه الخدعة الغريبة التي قام بها الساحر الشهير هانز كولوك في إحدى برامج المواهب، حيث يقوم الساحر بالدخول إلى هذا الصندوق، وتقوم المساعدة بالإغلاق عليه بهذا الشكل، ثم التغطية عليه بسترة من الأعلى ومن الأسفل بهذه الطريقة، وفجأة وخلال ثوان فقط يظهر الساحر أسفل الصندوق، وتظهر المرأة التي كانت هنا بداخل هذا الصندوق في مشهد عجيب جدا. فكيف حدث هذا؟ وكيف خرج الساحر من الصندوق مع أن يديه كانت لا زالت تمسك بالسترة السوداء؟ سر هذه الخدعة هو كالتالي: أولا، الساحر عندما يدخل الصندوق ويتم التغطية عليه من الأعلى وتقوم المساعدة بإعطائه هذا الرداء، يقوم الساحر مباشرة بالخروج من الجهة الخلفية للقفص، وبعدها مباشرة تقوم هذه الفتاة بالانتقال إلى داخل القفص، وكل هذا يحدث في ثوان بسيطة. فمهمة هذه السترة الواسعة هي التغطية على كل ما يحدث في الخلف. وليؤكد لكم صدق تحليلي، لاحظوا هذا الساحر كان يقوم بخدعة مماثلة لهذه الخدعة، ويستخدم صندوق مشابه له تماما، حيث أخفقت المساعدة في التغطية على الساحر، فظهر الساحر وهو يحاول الصعود إلى الصندوق. لكن السؤال الأهم في هذه الخدعة: كيف استطاع الساحر الخروج من الصندوق مع أن يده كانت تظهر طوال الوقت وهي تمسك السترة من داخل الصندوق؟ السر يا صديقي هنا هو أن هذه اليد التي كانت تظهر هنا هي في الحقيقة يد صناعية وليست يد الساحر، حيث يتم وضعها وإخفائها خلف هذه الستارة الحمراء واستخدامها في الوقت المعين. ولكي أؤكد لكم أن هذه اليد ليست يد الساحر وليست أيضا يد الفتاة، دققوا في أصابع الفتاة هنا. ستلاحظوا أن أظافر الفتاة مطلية بمادة الخضاب وباللون الأحمر، ولكن اليد التي كانت تمسك السترة لم يكن يظهر عليها أي خضاب أو طلاء في الأظافر، مع أن الفتاة كانت حينها بداخل الصندوق وتمسك السترة. لاحظوا. الخدعة الثانية: خدعة التقاط الكروت من العدم. تعتبر هذه الخدعة من أكثر الخدع غرابة التي يقوم بها السحرة ولاعبي الخفة. ومن السحرة الذين أبدعوا في أداء هذه الخدعة الساحر الشهير سوموثوني، والذي قمت بكشف الكثير من خدعه في إحدى فيديوهات القناة. حيث يقوم الساحر في هذه الخدعة برفع يده أمام المشاهدين، فتظهر في يده كروت ويبدأ بالتقاطها وإسقاطها إلى قبعته. فكيف قام الساحر بهذه الخدعة؟ وأين كانت كل هذه الكروت؟ دعوني أنا أقوم بتجربة هذه الخدعة معكم أنتم. هذه يدي تظهر أنها فارغة، ولكن بحركة بسيطة سيظهر كرت في يدي، ثم أقوم بتحريك يدي مرة أخرى وسيختفي الكرت، ثم يظهر مجددا. فالسر في هذه الخدعة هو أن الساحر كان يخفي هذا الكرت خلف أصابع يده بهذا الشكل،
فعندما يمسك الكرت بهذا الشكل ثم يختفي، فالساحر يقوم بتنيه إلى خلف أصبعه بهذه الطريقة، وعندما يريد إظهاره مرة أخرى يقوم بثني الأصابع الوسطى بهذا الشكل، فيظهر الكرت إلى الأمام، ويقوم بالتقاطه بأصبع الإبهام وبهذه الطريقة. بل والأكثر إبداعا في هذه الخدعة هو أن الساحر قام بإخفاء الكثير من الكروت خلف أصابعه وبهذا الشكل، ثم يبدأ بإخراج الكروت واحدة تلو الأخرى في مشهد مذهل جدا، حيث يقوم بثني أصابعه بهذه الطريقة، ثم يبدأ بسحب الكرت الذي في الأعلى بأصبع الإبهام وبهذا الشكل، وهكذا يقوم بهذه الخطوات حتى تنتهي الكروت. طبعا هذه الخدعة تعتمد بشكل كبير جدا على خفة يد الساحر وعلى التدريب الطويل جدا. الخدعة الثالثة، خدعة اختراق السيف لجسم الساحر. خدعة مرعبة جدا قام بها الساحر جيمس موري أمام الجماهير في برنامج المواهب جوت تالنت، وجعل الجميع يعيشوا لحظات رعب كبيرة، حيث قام المساعدين برفع الساحر على سيف حديدي وبهذا الشكل ليبدأ بالدوران قليلا، وفجأة يخترق هذا السيف ظهر الساحر ويخرج من معدته في مشهد مرعب جدا. بل والغريب أن الساحر يظهر بعدها سليم ولم يصب بأي أذى. فكيف تمت هذه الخدعة؟ في الحقيقة سر هذه الخدعة يكمن في هذا السيف نفسه، وأيضا في هذه البدلة التي يرتديها الساحر، حيث تم وضع على ظهره صفيحة حديدية عليها ثقب صغير في الخلف بهذا الشكل. وأما السيف فقد تم تصميم رأسه بشكل متداخل وليس حادا كما كنا نظن، حيث يتم وضع هذا الرأس المتداخل على الثقب الذي يوجد خلف ظهر الرجل. وعندما يسقط الساحر في هذه اللحظة فرأس السيف في الحقيقة يدخل في بعضه البعض بهذا الشكل ولا يخترق جسد الساحر كما كنا نظن، حيث يتم التحكم بحركة هبوط السيف عبر خيط مخفي من قبل أحد المساعدين المتواجدين في إحدى زوايا المسرح. وأما سر ظهور السيف من بطنه فالسر هو أن الساحر يقوم بوضع هذه القطعة على بطنه بيده الأخرى في اللحظة التي يسقط فيها السيف. لاحظوا في هذا المشهد حيث كان يخفي رأس السيف خلف يده، ولاحظوا بعد انتهاء الخدعة كيف كان الساحر يحاول إخفاء هذه القطعة تحت ثيابه. الخدعة الرابعة، خدعة تحويل أوراق المال إلى عملة أخرى. خدعة عجيبة فعلا قام بها الساحر جيمي رافين في برنامج المواهب الأمريكي جوت تالنت، وأذهل بها لجنة التحكيم حينها، حيث يقوم الساحر بعرض 4 من أوراق المال أمام لجنة التحكيم، ثم يقوم بوضعها في يده بهذا الشكل، وبحركة سريعة تتحول جميع أوراق المال إلى أوراق رسم عليها أعضاء لجنة التحكيم في مشهد غريب جدا. فكيف تمت هذه الخدعة؟ في الحقيقة تعتبر هذه الخدعة من أكثر الخدع إبداعا ودهشة، حيث يمكن عمل هذه الخدعة باستخدام أوراق المال من فئة $1 وتحويلها إلى فئة $100. دعوني أنا أقوم بهذه الخدعة معكم أنتم. فكيف تتم هذه الخدعة؟ سر هذه الخدعة في الحقيقة يكمن في الطريقة التي تم من خلالها ترتيب الأوراق، حيث يمكن ترتيب الأوراق بطرق متعددة ومختلفة لكي تتم هذه الخدعة، ولكن سأشرح لكم الطريقة الأسهل والأبسط، حيث يتم إحضار أولا ورقة مال وثنيها بهذا الشكل تماما، ثم إحضار ورقة مال من فئة أخرى وثنيها بنفس الشكل أيضا، ثم إلصاق هذه العملة بالعملة الأخرى وبهذا الشكل، لتصبح في النهاية هذه الورقة بهذا الشكل تماما. بعدها يتم إحضار 4 أوراق من المال من هذه الفئة وثنيها بهذه الطريقة ووضعها فوق الجهة المشابهة لها من هذه الورقة،
ثم إحضار 4 أوراق من عملة أخرى وتنيها بنفس الطريقة ووضعها في هذه الجهة. وبعد هذه الخطوات تصبح الأوراق جاهزة للاستخدام، حيث يقوم الساحر بعرض الأوراق من فئة 500 ريال بهذا الشكل، وتظهر للمشاهد أنها كلها أوراق من فئة واحدة. طبعا الفئة الأخرى من الأوراق مخفية في هذه الزاوية، وعندما يريد الساحر إظهارها يقوم بالإمساك بها من هنا وبهذا الشكل، ثم يرفعها بشكل سريع، وسيظهر أن الأوراق فئة 500 ريال أصبحت في الأسفل، والأوراق التي في الأعلى أصبحت فئة 1000 ريال. وهكذا تمت الخدعة. في الختام، ما هي الخدعة التي أدهشتك أكثر من بين كل هذه الخدع؟ شاركنا رأيك في التعليقات.